رجل أسس دولة، رجل كان بمثابة أمة، رجل نشر العدل. إليكم عثمان ابن أرطغرل. التاريخ عدنا قد رجعنا من جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. عثمان ابن أرطغرل ابن سليمان شاه ولد في قبيلة الكاي التركية التابعة لحلف الأوغوز الذي نظم بين الأتراك، وكان من أبرز بنوده نصرة المظلومين. ولد عثمان في عام 1258 في اليوم ذاته الذي اجتاحت فيه جحافل وقوافل وجيوش المغول مدينة بغداد التي كانت تابعة للدولة العباسية آنذاك. هجموا عليها ونهبوها وأنهوا الخلافة العباسية لفترة مؤقتة. أبوه هو البطل أرطغرل ابن سليمان شاه، وأمه هي حليمة. سماه أبوه عثمان تيمنا بالصحابي الكريم عثمان بن عفان رضي الله عنه. وفي 24 من عمره مات أبوه أرطغرل. حينها دخل عثمان في صراع مع عمه ديندار على الحكم، وفي نهاية الأمر تغلب عثمان على عمه برميه سهما فقتله، وكان هذا بعد إدانته. وأما عن نشأته فلقد نشأ عثمان وتربى تربية إسلامية سنية كباقي الشعب التركماني سابقا. وأما من الناحية السياسية فلقد أظهر عثمان مهارات عديدة، ومن أبرزها أنه أخرج شعبه من نظام القبيلة إلى نظام الدولة، كما قد جذبت سقوط مقر إمارته التي قد فتحها أبوه من قبل الطامعين في الجهاد والشيوخ الراغبين في تعليم دين الله، كما قد لجأ إليها الفارين من بطش المغول وقتها. كما أن لعثمان أيضا قصص وحكايات مع معلمه وشيخه أديب علي الذي هو والد زوجته الأولى بالهات، ولا نرويها لأن الوقت سيطول. كما تحالف عثمان أيضا مع الآخية الفتيان، وهم جماعة منظمة وكانوا يعملون في حرفة واحدة، وكان همهم هو نشر العدل ومقاومة الظلم وإيقاف الظالمين عند حدهم. بعد أن أثبت عثمان سيطرته وقوته على المغول كان عليه أن يحارب في جبهتين: الجبهة الأولى وهي الداخلية من المعارضة التركمانية، والجبهة الأخرى ألا وهم البيزنطيون. وكان هنا من المعلوم أن سياسة عثمان شيء واحد، ألا وهي الفتح والجهاد في سبيل الله. وبعد معارك طويلة وكثيرة انتصر عثمان على تكفور عامل بورصة في قلعة كرجة حصار، وهذا كان انتقاما لمعركة سابقة. كرجة حصار التي كانت تبعد قليلا عن قلعة إنجول الذي قد مر عليها عثمان وداهمها هي الأخرى. وفي معركة طاحنة واجه عثمان القوات البيزنطية وتغلب عليهم وفتح قلعة كرجة حصار، وكان هذا هو الانتصار الأعظم لعثمان. فلقد أبدى السلطان علاء الدين قيقباد إعجابه بما فعله عثمان باسم الدولة السلجوقية والدين، وبناء على ذلك قد أهداه بعض الأراضي الإضافية تحت إمرته، كما أنه قد أعفاه من الضرائب بشكل نهائي، لقبه بلقب أمير الحدود. وفي يوم من الأيام تلقى عثمان بلاغا تحذيريا من صديقه الرومي كوسيس ميخائيل، وكان مفاده أن صاحبي قلعتي يار حصار وبيلاجيك قد هدفا إلى قتله بعد أن دعياه إلى حفل زفاف. وهنا اتخذ عثمان تدابيره وجهز بعض الحيل الحربية، فلقد أدخل إلى حفل الزفاف 40 محارب متنكرين بزي النساء، وما إن دخلوا إلى القلعة أسروا كل من فيها بمن فيهم هوليفيرا ابنة الحاكم، هوليفيرا الذي سيصطفيها عثمان زوجة لابنه أورخان، والتي سوف يتزوجها وينجب منها مراد. انتصر عثمان وفتح قلعتي بيلاجيك ويار حصار وضمهما إليه،
وسعى بعد ذلك في القضاء على حاكم إنجول الذي قد تحالف عليه من قبل، فأرسل ترغوت ألب بجيش ثم لحق به، وتمكن من فتح قلعة إنجول ثم أعطاها لترغوت ألب. وبعد انتصارات عثمان الكبيرة والعديدة كان هدفه الآن هو عزل المدن والقلاع البيزنطية عن العالم، وكان هدفه من ذلك هو فتحها فيما بعد، حتى أنه قد اقترب من مدينة بورصة ولكنه تجنب فتحها الآن، ثم تواصل مع الإخوة المسلمين هنا. وفي هذه الآونة قد تمت المؤامرة على السلطان علاء الدين قيقباد وتم اغتياله، وتولى الأمر من بعده السلطان غياث الدين مسعود في فترة لا تتجاوز 6 أعوام. ومع زواله زالت الدولة السلجوقية. وبعد نهاية الدولة السلجوقية لم يكن يستحق السلطنة سوى عثمان، وطلبوا منه ذلك فوافق، كما أنه قد لقب نفسه ببادشاه آل عثمان، وهي تعني عاهل العائلة العثمانية. وكان ذلك عام 1299. ومع انطلاق الدولة العثمانية جلس عثمان يدبر وينظم أمور دولته الجديدة، وهنا أرسل لكل الأمراء الذين حوله يخيرهم بين 3 أمور: الإسلام، الضرائب، الحرب. وهنا أسلم مع عثمان الكثيرون، وعلى رأسهم صديقه الرومي القديم كوسيس ميخائيل، والبعض قد قبل بدفع الجزية والبعض أبى إلا الحرب. أقدم عثمان بعد انتصاراته على إقطاع أهله وقادة جيشه الكثير من الأراضي المفتوحة، وكان بذلك مكرسا الهيمنة الإسلامية على الأراضي الجديدة ومنهيا العهد الرومي فيها. وفي هذه الآونة قد قام هناك تحالف بيزنطي مغولي، وما إن لبثوا إلا وتحول هذا التحالف إلى حرب بينهم انتصرت فيها بيزنطة على المغول، وأدى هذا إلى انتكاسة مغولية، وتوسع عثمان في فتوحاته آنذاك. وبعد أن فشل التحالف البيزنطي المغولي إلا وقام تحالف آخر بيزنطي قطلوني بين بيزنطة وجماعة قطلونية عاطلة عن العمل، هدفها هو إنهاء المسلمين والهيمنة على الأراضي. لكن كالعادة سرعان ما تحول هذا الحلف إلى حرب بينهم، فضربوا بعضهم البعض. ولما استتب الأمر مع عثمان شمالا ذهب إلى الجنوب وصولا ببحري مرمرة والبحر الأسود، وهناك ضرب القوات البيزنطية وأسقطهم أرضا، واطمأن أنهم لن يستطيعوا المناهضة لاحقا. وهنا قام بفتح الكثير من القرى والقلاع المجاورة، ومن بين هذه القلاع الذي قد فتحها عثمان قلعة يني شهر، وهي التي قد اتخذها عاصمة مؤقتة له، ومن خلالها أرسل الجيوش. ومن يني شهر فتح عثمان لفكة وحصن كبوة وحصن كتة وقوج حصار وآق حصار وغيرهم الكثير والعديد. وكل القرى والقلاع والحصون التي قد فتحهم عثمان جعلهم بمثابة حصن حصين أمام عاصمته الجديدة. ثم ركز عثمان على مدينة بورصة العملاقة، وهنا قد اقترب إليها وبنى بجوارها قلعتين كبيرتين للإشراف عليها، وتمت محاصرة بورصة ما يقارب من 11 عاما، وهذا لأن المدينة كبيرة وصعبة المنال، لذا طالت مدة الحصار. وفي أثناء مدة الحصار قام عثمان بمهاجمة الحصون والقرى المجاورة وفتحها. وفي هذه الآونة أصيب عثمان بمرض الصرع، فلم يعد يستطيع الإشراف على الحصار بنفسه، فوكل الأمر إلى ابنه أورخان الذي أكمل المسيرة من بعده وفتح باقي القرى المجاورة لمدينة بورصة. وعلى الجانب الآخر كان هناك والي بورصة الذي قد عرف أن مدينته قد سقطت
بين أيدي المسلمين، وأن الأمر مسألة وقت، فأمر بإخلاء المدينة من العساكر والعتاد، ثم دخلها أورخان دون أن يتعرض لأهلها الذين تعهدوا بدفع الجزية للمسلمين بأذى، كما استسلم لأورخان صاحب المدينة المدعو أقرينوس، وأشهر إسلامه وبايع أباه عثمان لاحقا، فأعطاه عثمان تقديرا له لقب بيك. وكان فتح بورصة عام 1326. وفي نفس هذا العام وفي مشهد أخير حزين دخل أورخان إلى سوغوت وما إن وصل إذ استدعاه أبوه عثمان فورا، فلما حضر إليه وأوصاه أبوه بأن يكون هو ثاني خلفاء الدولة العثمانية فإنه الأجدر بها من أخوه علاء الدين الذي قد فضل العلم والورع، إذ فاضت روحه الطاهرة إلى ربها. ومن أعظم ما قال عثمان لابنه أورخان في وصيته أن قال له: يا بني، نحن لسنا من الذين يقيمون الحروب لشهوة حكم أو سيطرة أفراد، فنحن بالإسلام وللإسلام نحيا. ومات عثمان في عام 1326 عن عمر ناهز وقرب من 70 سنة، 70 عاما في جهاد في سبيل الله وفي ابتلاءات وصبر وشدة. فيا ليتني كنت محاربا من محاربي عثمان، أو عشت حتى في ظل عدل دولته، فما كنا كذلك مغلوب ومهان. رحم الله المؤسس عثمان صاحب الدولة العثمانية الذي عاش العالم في ظلها لقرونا وقرون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.